هو إجراء طبي للكشف عن الجزء العلوي من القناة الهضمية. ماذا نقصد بالمنظار؟ هو أنبوب مرن مزود بكاميرا تسمح للطبيب من خلالها بمعاينة داخل القناة الهضمية على شاشة التلفزيون وأخذ عينات إن لازم الأمر. لماذا نحتاجه؟ الكشف بالمنظار يساعد على تشخيص أمراض المريء والمعدة وأول الأمعاء الدقيقة، وهو ما يعرف باسم ال12. هل يكون المنظار علاجاً؟ نعم، في حالات النزيف له فائدة كبيرة في معرفة مصدر النزيف وإيقافه، ويمكن إزالة اللحميات من خلال المنظار. قد يساعد المنظار في توسعة أي تضييق في القناة الهضمية أو بوضع دعامة داخل التضييق. ما هي مخاطره؟ هو آمن في العادة، ولكن مثل أي إجراء طبي آخر له مخاطر نادرة، ولمعرفة التفاصيل تكلم مع طبيبك. كيف نستعد له؟ يحتاج المريض للصيام قبل المنظار لمدة 8 ساعات على الأقل. يتم إيقاف الأدوية أو أخذها بناء على توصيات الطبيب. عليك الحضور لوحدة المناظير حسب الوقت المحدد لك. وماذا سيحصل بعد ذلك؟ سيتم تغيير ملابسك للبس مناسب للمنظار. سيقوم الطبيب بأخذ موافقتك للمنظار. قد يقوم الطبيب بإعطائك مهدئ أو منوم عن طريق الوريد ليساعدك. يستغرق المنظار فترة قصيرة عادة. سيقوم الطبيب بإخبارك بالنتيجة مباشرة أو بعد فحص العينات. عادة ستخرج من وحدة المناظير في نفس اليوم. التخدير قد يؤثر على تركيزك. تأكد من توفر مرافق ليساعدك للوصول لمنزلك سالماً. لمزيد من النصائح الصحية تابعونا على تويتر وأعطونا لايك على الفيسبوك واشتركوا في قناتنا باليوتيوب.